خويا العزيز، بالنسبة للتوكيل في هذه المرحلة يكون من ساعة ونص حتى لزوج سوايع. يعني في هذه المرحلة يلزمك شوية صبر. تقدر خويا العزيز ما تشديهش في المرحلة هذه، ما جبدوش من العش، تخليه حتى يدير الريش وشنو، تعاون مع يماه، يعني دير توكلوه هو في العش. بالنسبة للعش تاعو اللي راني حاطو فوق لافايز، يبقى توجور حتى يطلع الزاوج تاعنا الريش. في الليل انا نختمها له على 12 ونوضلو في الصبح. بارك الله.